ليش هيك عم تلزق فيني؟ ليش هيك عم تساوي؟ شو عم ساوي؟ ليش هيك مسكت لي ايدي؟ عم شوفك ماكنة؟ هارون اصحك تقرب، بلم عليك العالم. ها؟ مدام عطري تمك والصلاة على النبي، ما في شيء من اللي ببالك، شو بكي؟ لتكون عامل هي القصة وجايبني لهون حتى تستفرد فيني. لك شو استفرغ فيكي ما استفرغ فيكي؟ احكي مثل العالم مدام، شو بكي؟ مشان الله هارون، الله يخليك هارون، هارون خلص والله العظيم اللي بدك، الله يخليك هارون ما تعمل هيك، مشان الله هارون، هارون مشان الله، مشان الله لا تعمل هيك هارون، الله يخليك. خلص ما عمل شيء، ما عمل شيء. هارون لوين رح تركتني هون لحالي؟ هارون. شوي شوي رجلي عم توجعني. لك مشانه لله لوين اخذني؟ وين الشارع البطيخ؟ مدام انا اخذك سيران، لوين اخذك يعني؟ هلا عم تتغالظ؟ مدام انا مالي اخذك لارمي، انا عم مشيكي من الطريق الصح. صار لي ساعة لاحقتك ومشيني من الطريق الغلط. انا ما عاد دخلني، انت امشي منين ما بدك وانا وراكي، منيح هيك؟ ايه لحقني. مدام اسمعيني شوي، انت الطريق اللي اخذتينا منه طريق ما له طريق، صار لنا ساعة ماشيين فيه، ما له طريق، ما له نهاية. انا اللي اخذتك؟ لك ان شاء الله الهي الله بياخذك. هلا اذا فاقت بنتي شو بده يصير فيها؟ مو انت اللي جبتني لهون؟ مدام انا صار لي من الصبح عم بتحمل بهدله منك، انا مو خدام عندك، انا شوفير، كلمة ثانية بعمل حالي وبمشي. ولا صار لك لسان وصرت تحكي؟ تطلع 60 وليه؟ ليك وليه؟ انا من الصبح عم بتحمل نقك وعم بتحمل حكيك اللي بلا طعمه، انا اساسا مو متحمل حالي. هلا رايح كل واحد مسؤول عن حاله. هارون، هارون تعال هون ارجع. شو بك يا هارون؟ عفوا مدام. قومي مدام، قومي، عفوا فركشتك بدون قصدي، لا تواخذيني. قيم ايدك عني، بقوم لحالي. بضرب انت وهالجاي كلهم بسببك، كلهم من تحت راسك. يا هذا البطيخ ما عاد اشتغل. مدام اسمعيني شوي، بدي لك شغله، القصة كلها وما فيها، بس انا بدي لك على موضوع. ما بدي اسمعك، خلص اسكت، كلهم من تحت راسك اصلا. مدام اسمعيني شوي. ما بدي اسمعك هلا، بنتي انصر شو بيكون صاير فيها، حل عني. مدام اسمعيني شوي. لك ما بدي اسمعك. لك اهدي شوي بقى. ما بدي اهدى. اهدي شوي. ما بدي اهدي شوي. اسمعي ولا كلمة، ولا كلمة. ما رح اتركك لطالعك من هون، ما حيصير لك شيء، ما حياكلك شيء. خلص ما رح اتركك، ما رح اتركك لطالعك من هون، عم تسمعيني؟ أكيد. أكيد. بدنا نبقى هون لبكرة؟ ما دام عندك حل تاني؟ ولا حابة نمشي يطلع لنا شي ديب ولا شي ضبع ولا شي كلب مزعور؟ شو؟ هون في ضباع كمان؟ لا مو يعني ما مو قصدي ضباع، انه يطلع لنا شي خروف ولا شي ارنب. ما دام اسمعيني شوي، النهار له عيون، وعلى بنتك لا تخافي، التوسه معها. شلون يعني ما بدي خاف؟ شو كبسة زر القصة؟ بركي فتحت الباب لحدا، بركي فاقت من نومها وطلعت من البيت، شو بده يصير فيي أنا؟ ما دام عطرت امك بالصلاة على النبي ما راح يصير شيء. التوسه معها، التوسه بدير باله عليها. لسه بيقول لي التوسه معه. طولي بالك، ما راح يصير شيء. أنا قايم لملم شوية أشياء شو جاي. هارون، هارون مشان الله لا تبعد. هارون. يخرب بيتك، ليش ملزق فيني؟ مدام مدري شو قاعد يمشي على كتفك ها؟ في شيء مدام؟ قوم قوم، ما بتخلي حدا يعرف ينام، قوم. يلا ها يا رب ها شرفي. مدام بتعرفي انه انا كثير مبسوط اني ضايع معك؟ بتعرفي انه يا محلى الضياع معي؟ هلا مدام عن جد انا وياك يا ريت عنا كوخ على شي شجرة. عن جد يعني عايشين هيك لحالنا انا وياك مبسوطين هيك. يعني إذا جعنا بناكل جوز الهند، إذا عطشنا نشرب مية جوز الهند، إذا بردنا بنلبس ورق الموز. شو طرزان؟ نعم مدام. شو جنيت؟ لا خلصنا مشان الله، الله أعلم شو بيكون صار بالبنت. يلا. النهر من هون، الجبل هون، بنروح هيك. طيب خلصنا هلا، اعطيني ايدك لاتمسك فيها. وليه؟ خلص رح نموت هون يا عمي، يا عمي يا سارة لحالك. اسمعيني مدام، اسمعيني، انا ما كان لازم اصرخ، في حل. نحن نطلع راس الجبل ومن هيك بنشوف ولا ما نلاقي طريق. قومي معي. طب كيف بدي اطلع؟ ماني قدرانة ادعس على رجلي. طب انا حاطلع وانت خليك هون، برجع لك. وليه بدك تتركني هون لحالي؟ قومي معي، قومي معي. في عصايتي. احكي مدام، هلا بنروح من هون. هنيك في بيوت، بنروح من هنيك البيوت، هنيك في بيوت. ليك تخرس ولا كلمة، ها فهمان؟ كله من تحت راسك. الله أعلم شو بيكون صاير هلا ببنتي، والله أعلم نحن وين كمان. ما عاد بدي اسمع صوتك، فهمت؟ ليك أنا موت هون؟ جاوبيني، ليك يعني موت هون؟ أنا ما شوفير عندك هلا، أنا هلا مسؤول عنك، ضايع مثلي مثلك، ما بتفتحي تمك ولا كلمة، فهمانة؟ مدام، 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 مدام. آخر شي توقعته إني موت بهيك قرنة. أكيد بكرة رح تتركني وتدور على مصلحتك. هارون، صار لك شي؟ هارون، هارون شو بك؟ هارون عطشان. بتدور على الطريق لحالك، اتركني هون بس الله يخليك. إذا شفتها لسارة وكانت منيحة إلا إني بحبها كتير، وما تصدق أي شي بيقولوه عني. ما حذرتي، أنا ما رح أتركك لحالك، اللي حيصير عليك حيصير علي. انت لازم تعيشي، أنا ما عندي شيء أخسره. لا، أنا ما بدي إياك تضيع حالك مشاني. أصلاً لازم تروح، مو على كيفك، بدك تروح مشان تشوفها لسارة. شو ما كان الترتيب ما رح أتركك لحالك، لو بدي شحطك شحط. شو عم تعمل انت يا هولا؟ سارة؟ سارة؟ لا تخافي عمو، لا تخافي. مين انتو؟ شو بدكم؟ عمو نحن جايين ناخذك عند ماما، بدك تروحي عندها؟ لا بس فيني اخذ معي قتوسة؟ مين قتوسة؟ هاد. الو، حاضر سيدي، فورا فورا. حاجة معلم، كرمالي والله كترت اليوم معلم. تفضل معلمنا، وهي احلى كاسة برتقال، روق لي اعصابك. تفضل معلم، انت صار لك يومين بلا اكل. معلم نزار، لا حول ولا قوة الا بالله. الو، ايه شو هالحكي؟ عن جد عم تحكي؟ ايه ماشي ماشي، انا بخبره. مع السلامة. ايه روق يا معلم، روق يا احلى معلم، هي لا لوسي وسارة. تفضلي عفراء. مرحبا. انت منيحة هلا؟ ماشي الحال. أنا شفتها لسارة عم تلعب مع الممرضات بالكوريدور. أنا آسفة نزار. مو وقت حكي هلا، بعدين نحكي. يعني سامحتني؟ بعدين نحكي لوسي، بعدين. حبايب أبوي، والله حظك قوي. حبايب من هون لهون من الطريق. دوسة هاي عروسي، ها؟ وهي خشب يا حبيبي، شرف. هي شيش بيش. شيش بيش، عم تلعب، عم تلعب يا حبيبي، عم تلعب يا حبيبي. لك اخبرني شو بدك، ساعتني، شو بدك؟ حبيبي انا صار لي 5 ساعات قاعد هون، ليش موقفيني؟ 5 ساعات؟ شرف عود لك، شرف، شرف عود، عود انت. شو صار مع خطيبتك انت، شو صار؟ لسه ما وافق ابوه والله يا سيدي. ما وافق، شو بدك تساوي؟ يا حبيبي ليش موقفيني انا؟ خلوني امشي. يا حبيبي ليش مستعجل انت؟ بكره بياخذوك على الشام وهونيك بتعرف. شريف متى؟ شريف مكة؟ شريف مكة، شريف متى؟ تشرب متى؟ نشرب متى. شريف فاضي. لك يا فاضي، فاضي سليمان، تعال سخن لنا هالابريق، سخن. شرف كمل انت.